الله يا ربي هنا هادي وكنمشي ندي داك الحشله في اللوح والهيك. السلام عليكم. وعلى سيد الشيخ. كي سيدي لاباس؟ انت بخير؟ بخير سيد الشيخ. الله يبارك فيك. اش دير؟ نسقوا هاد الشجيرات. والله الا مزيان الشجيرات. يبانوا لي انت بعدا راه هادشي تدير راه مزيان. واش وحدي راه كاع ما كيسقوا هاد الشجيرات بحال هيك. الله يرحمك. انا عزيز عليا هادشي. ايوا انت دروكا قول لي بعدا. يا سي الشيخ. باك البشير. اييه. قول لي دوز عندي ياك. اييه انا قلت واحد الغلط. قولها لي ودا الشيخ. يلاه لا شنو نطلعوا على داك الحاج مسكين تا هو راه نشوفوها لله في سبيل الله. نعم سيدي لاباس بخير بخير. هذا هو محمد عبد الرحمن. لا لا عبد الرحمن. الا كان عليا بلاك ودي الحاج فا مسكين. السلام عليكم. انا اخوان بالنسبة لهذا الفيلم القصير راه حاطه في القناة ديال فيسبوك، الفيديو كامل اللي بغى يتفرج فيه يدخل مرحبا. تحياتي.